وما تلاش غيتزوج بها. دابا ولد خالد فتيحه قال لك هذاك السيد جا باش يخطب لهم الدريه، ما تلاش داه، سمع داك الشيء ديال المدونة قال لهم غنمشي نجمع راسي، وجمع شطايطه وزاد. دابا ولا كلشي خايف دابا، وهو مقترح وخايفين منه ولا طبقوه على من الله. لا لا، حتى هي ما تزوجاتش. يا الله. نعم. علاش مشيتي؟ الا قال لك قلت لي شي حاجة يجي وجاوجو. باش عرفتيني غنهضر معاك على الكولان؟ قولي نشوف. علاش مشيتي قلتي لهم راه الحاج الطاهر في الحومه كيتسالوا مول الحانوت الفلوس؟ انا ما كنقولش انا. هي مرتو يلاه دقات عليا قالت لي حشومه على السي احمد، قال العالم كامل راه حنا عندنا الكريدي. على كاين السي احمد واحد، راه كاين السي احمد الفوقاني والسي احمد التحتاني، انا السي احمد الوسطاني انا. ابا الله يهديك، راه الهضرة والقولان راه ما مزيانش. ما مزيانيش. خصك تعرف واحد الحاجة، الناس راه ما خلصوش غير حيت اخت عمي الطاهر مريضه مسكينه، لقاو عندها شي مرض ما عرفوش شنو هو. ال cancer. ما عرفوش ابا اشنا هو. الربو. ما عرفوش ابا اشنا هو. غيكون السيفيليش. شفتي هادشي فين كان؟ شنو هو هادشي؟ واحد اللي برا قاصحة. ابا الله يهديك، راه دابا كيجمعوا ليها مساكن الفلوس حيت ما عندهمش، عاد غادي يمشيو يديروا ليها التحاليل ويديروا l'IRM باش يعرفوا شنو عندها بالضبط. شنو يديروا لهم؟ l'IRM. ال clinique هو اللي غيكون طلب لهم هادشي. فين شفتيهم انت راه ال clinique؟ يا قلت طلبوا لهم l'IRM. ابا l'IRM هو داك السكانير الكبير كيتخشى فيه الواحد داير بحال القبر ديال العظم. ها كيعرفوا المخ ديال العظم شنو فيه. المخ اللي حدا الجخ هو هذاك. عرفتو؟ صافي كيتخنقوا فيه. فهمتي دابا علاش ما خلصوش؟ الله يعفو عليهم. والله يكون في العوان. امين يا رب العالمين. ايوا انا مشيت التعاود راه ما مزيانش. هو هذاك ابا عندك الحق. سدي فمك. انا ساده فمي. تخبر الناس. ونسيت ما قلت لك. رانا رسموني في الخدمة. دخلنا لكم الله. دابا راه غيزيدونا حتى في ال salaire ان شاء الله، غنوصل ل 10000 درهم. ايوا الحمد لله، هنيه عليك بنيتي. ودعي معايا. يا ربي يسهل عليك يا ربي. ولكن شوفي في كتمان. ما تعاوديش هادشي باش يسهل الله. برافو عليك. يا الله يسخر عليك. امين. يلا انا مشيت. سلام. عجبني هادشي. لا بنت خالتي وما قلتيش ليا مبروك. ايوا راه الدريه رقاوه زادوها في ال salaire ولات 10000 درهم، مليون دابا غتولي كتشد. لا خويا تا هو تبارك الله الحمد لله راه دابا خدام مزيان. لا لا دا ولدي الصغير حتى هو دابا راه خدام في ديك explication ديال الشيافريه اللي كيوصلوا الناس، خدام من داك الشيء الحمد لله. ولدي الكبير مرتو حامله، اللهم لك الحمد. الحنش على السلامة بنتي. الله يسلمك ابا. امين. قول لي. قول لي. هذيك بنت خالتك اللي في النرويج شنو سميت ولادها؟ واش كاين جاك دانيال، كاين بيبسي. شنو جاك دانيال ابا؟ ما عرفتش. والدين؟ وشكون عرف؟ مجوجين؟ الله يعلم. فاش خدامين؟ ماشي سوقنا فيهم. ها. وعلاش انايا بنتها معيطه ليا كتعاود لي قصة حياتي وتتقول لي مبروك عليك وزدتي في الخدمة وكتشدي 10000 درهم، حنا ما تنعرفوا عليهم والو، هما عارفين اخبارنا. سبحان الله العظيم. منين جابوا الخبار؟ وشكون عرف من الاخبار؟ تا شكون حنا با باش يهضروا علينا في الاخبار؟ الله يهديك. ما ياك ما دوزينا في النشرة الجوية مع الرد. ياك قلتي لي با الهضرة ما مزياناش. ما مزياناش. وراه كلشي الناس كتستر ولادها. انا ما كنقولش، ما كنعاودش انا هادشي ديال لا. با راه السترة مزيانه باش ربي يسهل علينا. واش الناس كلها تتمشي بعيد وحنا تندورو غير في بلاصتنا؟ واش دابا انت كتبغي لينا الخير؟ Bien sûr. راه الله يرحم به الوالدين. حبس هذاك التعيط في التليفون والتعاويد خصوصا لهذيك بنت خالتي. انا ما كنعيطش، ما كنعيطش، ما كنعيط لحد انا، وما كنعاودش انا هادشي ديال وما كنعرفش نعيط. هي 7 المليون. عرفتي شنو؟ زيد ما تعرفش تعيط كثر، انت ما تتعرفش. لا. وزيد عاوتاني ما تتعرفش كثر. ما قلتي عيب. واخا با. ما قلتي عيب. كيشتبوكش. السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير، صحة لاباس. ايوا ديك السيدة اللي كتجي للطاهر راه خلصات مول الحانوت ومشات مسكينه دارت داك l'IRM ما لقاو عندها والو. ايوا المدام ديالي راه عيانه شوية وما عندناش باش نديروا لها التحاليل. كان ديك النهار دارت التحليله ديال البول، لقاوها صفراء. لا ماشي البوله اللي التحليله هي اللي لقاو بجوج صفرين الصراحة. وما عندناش باش نديرو السكانير وما عندناش باش نديرو الدواء. والله خلع الله وصافي. يلاه خليت لكم الراحة، حنا عائلة مع بعضياتنا خصنا نتعاودوا نعرفوا يلا يلا ما قدرتش. ومشات مسكينه دارت داك l'IRM ما لقاو عندها والو. ايوا الحمد لله، اللهم لك الحمد. بحال صوتي لا. واش انا برغبتك ما تعاودش لبنت خالتك؟ انت دخلتي لل groupe ديال العائلة كتعاود ليهم. وراه ما دخلاش هي المجموعه، ما دخلاش هي، قلتي لي بنت خالتك. ياك حنا قلنا ستري مزيانه على كل شيء. وانت اش كديري في المجموعه؟ راه انا اللي درت هاد المجموعه. ويلي، اش غادي ديري؟ اشنو؟ خرجي من ديك المجموعه. عندك الحق، انا غنمسحها دابا. لا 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 لا، ماشي تمسحيها. أشنو؟ خرجي وديريني مشرف، ولكن ما تقوليهاش ليهم، سترا مزيانه. واش ابا انت ما شرفتي تا علينا حنايا، غادي تشرف على المجموعة كامله؟ دابا انا شارف انا. واش دابا حنا ولادك ولا لقينا في الزنقة ولا بغيتي نفهم هادشي اللي كدير شنو المعنى ديالو؟ الله يسهل عليكم، انا ما كنعاودش، انا ما كنقولش لوك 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 لوك. مي. ايوا قلت لكم راه جات عندي الدريه ودارت فيا، لقيتها داخله للمجموعة وكتسمع les audios. هي راه كتقول لي ما تبقاش تقول لهم، ما تقولش، ولكن حنا عائلة نعرفوا بعضياتنا، كي عايشين ونتعاودوا مع بعضياتنا، ما كنخبي عليكم حتى شي حاجه، كنعاود لكم كلشي بالتفاصيل وبالتدقيق الدقيق. ايوا هذا ما كان، سترونا الله يفضحكم. ايوا شوفوا، نسيت ما قلت لكمش، راه جا خطبها واحد العنطيز، الساعة ما بغيتوش ليها، طلعوا ماشي انا.